Bonjour tout le monde, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير. النهاردة هنتكلم عن حاجة مهمة جدا، ألا وهي les articles partitifs اللي هي أدوات التجزئة. تعال نشوف هنا بيقول لي vous êtes dans une pâtisserie، يعني انت في محل حلويات. vous êtes dans une pâtisserie يعني انت في محل حلويات. طب تعال نشوف. Vous êtes dans un café، انت في كافيه في مقهى يعني. Vous désirez يعني حضرتك عايز ايه او ماذا تريد. فبالتأكيد هستخدم ادوات التجزئة اللي هي les articles partitifs. les articles partitifs ادوات التجزئة او l'article partitif اداة التجزئة اللي هم ايه؟ du، de la، de l'apostrophe des، du، de la، de l'apostrophe des. تعال نشوف. voyons son emploi. تعال نشوف الاستخدام بتاعها. زي ما انتم شايفين j'aime le chocolat، j'aime la crème، j'aime les noisettes. زي ما انتم شايفين مع verb aimer يحب انا مستخدم le، la، للجمع. تمام، او الابوستروف لو كانت الكلمه بتاعتي مبدوءه بحرف متحرك. خلاص. طيب dans ce gâteau، في الجاتو ده il y a يوجد du chocolat يعني جزء du chocolat، de la crème جزء. تمام، de la crème. بعد كده تعال نشوف. بعد كده تعال نشوف عندي ايه تاني. des noisettes، des noisettes. d'accord. يبقى لو بصينا هنا في الجزء الأول les chocolats كلمة عامة شوكولاتة، la crème كلمة عامة، les noisettes كلمة عامة. تمام، وفي العموم يعني. لكن لما جينا هنا نقسم كأجزاء فعندي بيقول لي dans ces gâteaux il y a du chocolat يعني جزء من الشوكولا، de la crème جزء من الكريم اللي هي الكريمة يعني. بعد كده دي نوازات، بعد كده دي نوازات اللي هو البندق. تمام، فهنا جزء من الشيء زي ما انتم شايفين كده هو مقسمها دو شوكولا مذكر، دو لا كريم مؤنث، دي نوازيت جمع عشان في اكتر من حتة. تمام، وهي اخرها حرف الاس. تمام، ده يبقى لما هتكلم عن جزء من الشيء بستخدم ادوات التجزئة. تمام. طيب تعال نشوف اللي بعده مع بعض. alors le، la et l'apostrophe les tout l'ensemble. لما اتكلم على الحاجة في العموم tout l'ensemble تمام بستخدم ادوات المعرفة اللي هي زي ما انتم شايفين قدامكم le، la et l'apostrophe les. زي j'aime انا احب، la viande اللحمة عموما، j'aime l'eau الماء، le poisson يعني السمك، le fruit يعني الفواكه. تمام. طيب بعد كده tandis que ولكن تعال نشوف مع بعض partie de l'ensemble جزء من الكل، جزء من العموم ده بستخدم ادوات التجزئة اللي هي du، de la، de l'apostrophe des. تمام، partie de l'ensemble يعني جزء من الكل. يقول لك ايه المثال؟ j'achète، اشتري. مش هقول la viande، مش هشتري اللحمة كلها الموجودة، بقول j'achète
de la viande جزء de l'eau du poisson des fruits تمام. طبعا de la مؤنث de الapostrophe يعني عشان أولها حرف متحرك du poisson سمك مذكر des fruits فواكه جمع. هنا عندي كلمة du poisson السمك بيقول لك du دي عبارة عن ايه اصلا؟ ايه كان اصلها؟ de plus le عبارة عن de زائد le بس احنا ضغمناهم مع بعض فادتني du عشان كده دي بتديني ايه؟ المذكر. des fruits كانت عبارة عن de plus ليه الجمع عشان كده ادتني دي الجمع لما ضغمناها فهي عبارة عن أداة تجزئة بتيجي مع الجمع. هقولهم تاني j'achète de la viande de l'eau du poisson des fruits. تعال نشوف هنا dites ne dites pas يعني قل ولا تقل. هنا قل وهنا لا تقل. قول je mange de la viande لكن ما تقولش je mange la viande تمام. قول je mange des pâtes لكن ما تقولش je mange le pâte d'accord le pâte. عرفنا يبقى لازم استخدم ادوات التجزئة d'accord. et avec le quantité déterminée مع الكميات المحددة. تعال نشوف je mange beaucoup de viande je bois un peu de vin je ne mange pas de gâteau je ne bois jamais de café. لو ملاحظين هنا beaucoup de يعني كثير من un peu de يعني قليل من je ne mange pas de النفي je ne bois jamais de النفي. يبقى لما يكون عندي في صفات كمية تمام لما يكون عندي quantité كميات خلاص زي beaucoup de un peu de تمام او في نفي الدو بتبقى زي ما هي يا جماعة ما تغيرش عن ادوات التجزئة تمام. مع beaucoup de beaucoup de الدو دي ما بتتغيرش خالص تبقى زي ما هي un peu de ما تتغيرش الدو هي ممكن تبقى دو او دو apostrophe على حسب الكلمة اللي جاية بعدها. وفي النفي احنا ادوات التجزئة عاوز يقول لي بنحولها لدو او دو apostrophe. طيب تعال نكمل. بيقول لي de remplace le partitif avec des expressions de quantité. يعني الدو حرف الجر دي بيقول لي بيحل محل ادوات التجزئة تمام مع l'expression de quantité اللي هو التعبيرات اللي فيها ايه quantité كميات. تعال نشوف مثال je mange 100 grammes de viande يعني انا باكل 100 جرام من اللحمة. هنا كلمة لحمة مؤنث مش هقول دولا عشان في هنا ارتيكل او في هنا quantité déterminée يعني في كمية محددة 100 جرام de خلاص فمش هقول دولا. je bois beaucoup de اشرب الكثير من القهوة في هنا ظرف كمية تمام. j'achète 2 bouquets de fleurs يعني انا اشتريت 2 بوكيه من الفلار في هنا كمية محددة فعشان كده انا ما استخدمتش ادوات تجزئة تمام او الدو حلت محل ادوات التجزئة. ديت الى بوكو دامي هو عنده اصدقاء كتير هنا دو apostrophe لان بوكو احنا قلنا فوق بتيجي معها دو او دو apostrophe لكن مش معنى ان كلمة امي هنا جمع فبقول ايه بقى الى بوكو دو زامي او دو امي. الاولى ما تنفعش تمام لان انا مع بوكو بستخدم دو او دو apostrophe والتانية ما تنفعش دو اللي هي دي اي بالانجلش تمام ما تنفعش ليه عشان كلمة امي اولها فويل داكوغ. بعد كده بيقول لي quantité déterminée. تعال نشوف مع بعض. observe les deux colonnes لاحظ الدي كولون اللي قدامي. تعال نشوف 1 litre de lait يعني لتر اللبن. هنا ما قلتش في لو بارتيتيف الجزء اللي على اليمين اداة تجزئة بقول دو لو تمام على طول لكن هنا عشان حدد 1 لتر تمام فاستخدمت دو مش هقول دو اللي هي بارتيتيف تمام. 1 كيلو دو فارين لو أداة تجزئة هتبقى دو لا فارين
لكن عشان عندي quantité déterminée محددة اللي هي كيلو يعني، فاستخدمت دو. 1 كيلو دو farine. une bouteille d'eau. زجاجة مياه. هنا استخدمت دو apostrophe عشان الأو أولها متحرك. هنا في الارتيكل partitif استخدمت دو الapostrophe. un paquet de spaghetti. تمام. paquet de spaghetti. هنا استخدمت دو، لكن هنا spaghetti استخدمت ايه؟ دي الجمع لأنها جمع. لكن هنا عشان محددة في كلمة paquet. d'accord. beaucoup de sucre. تمام. هنا استخدمت du sucre في البارتيتيف، لكن هنا عشان كمية beaucoup دي يعني كثير من، في quantity كمية، فاستخدمت de. un peu de crème. تمام. un peu de. هنا استخدمت دي مع ان كلمة كريم مؤنث، بس عشان هنا زي ما قلنا في ظرف كمية، لكن لو أداة تجزئة بستخدم de la crème. d'accord. تعال نشوف. dans quelle colonne les quantités ne sont pas définies. تمام. dans quelle colonne les quantités ne sont pas définies. هنا زي ما قلنا في البارتيتيف ده جزء، أما في ظرف الكمية أو الحاجة المحددة بستخدم دو أو دو apostrophe. تمام. طيب تعال نشوف هنا إيه لا نيجاسيون. في حالة النفي إيه اللي بيحصل في النفي مع أدوات التجزئة؟ les deux remplacent le partitif avec une négation. يعني أدوات التجزئة دو والدو لا والدو الأبوستروف والدي مالهم بيتحولوا لدو أو دو أبوستروف في حالة النفي. تعال نشوف. je ne mange pas de fromage. fromage دي مذكر المفروض تاخد دو، هنا قلنا دو عشان هنا منفية. je ne bois jamais de thé. هنا تي مذكر المفروض تاخد دو، فاحنا اخدنا دو عشان ده نفي. n'y a plus de vin. vin دي كلمة vin دي كلمة مذكر المفروض تاخد دو، هنا اخدت دو ليه؟ عشان احنا بننفي الجملة. تمام. يبقى هنا النيجاسيون بتاعهم pas de lait, pas de farine, pas d'eau, pas des spaghettis, pas de sucre, pas de crème. تمام. برغم المؤنث والمذكر. تمام. بس انا بستخدم دو او دو apostrophe. du bref يبقى du مذكر، دو لا مؤنث، دو الابوستروف اوله حرف متحرك، دي الجمع. وهنا اجيب لك ما يساويهم يعني كارتيكل بارتيتيف. تمام. ما يساويهم الناحية التانية يعني دو كأن الكلمة لو أو أن يعني الكلمة مذكر، دو لا كأنها لا أو إن يعني مؤنث، دو الأبوستروف مبدأ بحرف متحرك، دي للكلمة الجمع. يا ريت لو في أي سؤال أو أي حاجة استفسار عن أدوات التجزئة تبعتولي في الكومنتات. أو revoir.